السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم في قناة المحترف لصيانة الأدوات الكهربائية المنزلية. إخواني الكرام، في الفيديو السابق تحدثنا عن صيانة جلاية الصحون المنزلية أو ما يعرف غسالة الصحون. في الفيديو السابق تحدثنا عن عدم سحب المياه، وهو كثيرا ما يحدث معنا. اليوم في فيديو اليوم نتحدث عن عدم تصريف المياه، وغالبا ما يكمن في عطل مضخة المياه. والآن سوف ننظر عن كسب كيف يتم فحص هذه القطعة مضخة المياه وتنظيفها إذا لزم، وكيف يتم استبدالها إذا لزم. والآن إلى الفقرة العملية. نقوم بوضع غسالة الصحون على جانبها كما نرى، ثم نقوم بفك الغطاء السفلي مع مراعاة فك السويتش وعدم كسره كما فعلنا في الفيديو السابق. هذا السويتش خاص بتسريب المياه إذا حدث تسريب. والآن سوف نقوم باختبار قطعة مضخة المياه. نأتي بآفومتر ونقوم بوضعه على مقياس مقاومة الأوم. والآن نقوم بقياس ملف مضخة التفريغ كما نرى. يظهر علينا يجب أن يكون 233، أي الملف سليم. ومن ثم نقوم بتفكيك المضخة التفريغ من أجل التنظيف أو التحقق ما إذا كان هناك عراقيل أو جسما ما يعرقل حركة هذه القطعة. والآن نقوم بالتأكد ما إذا كان يوجد أوساخ في الخزان أو الخرطوم. إخواني الكرام، إذا أعجبكم هذا الفيديو لا تنسونا بزر اللايك والاشتراك. دمتم بأمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله.